اهلا اهلا البنات. انا كنت رحت la pharmacie مع العشيه، شريت شوية صوالح، هيا قلت نبارطاجيهم معاكم. شريت هذا dentifrice Natrel Clear، قالوا لي مليح، قلت نسييه، 25 mille normalement. شريت هذا السيروم، ما صبتش ذيك la forme اللي مالف نشريها. شوفوا طوموبيل تاع بنتي كيما رحنا نقضو. ومن بعديك شريت هذه لوليدي parce que شريت له Oxyplastine وبغيت نبدل هذه كانت تربينا بها. وشريت له هذه l'attache sucette في ال bleu. وكنت باغية نشري له هذو اللي يديروا فيهم les fruits، راكم على بالكم مع التسنين et tout. السيد صراحة قال لي ماهيش حاجة زعما هكا qualité، mais انا بغيت نديها. وهذو هما وهذه.